سلام. هذه سنين طويله وحنا صغار كنسمعوا على المخلوقات الفضائيه وسفن الطائره، هذا كيقول كاينين وهذا كيقول غير كذوب، والعلم كيقول ما بين ما كاينينش وما بين ممكن يكونوا. حتى رجال الدين مره كياكدوا مره كيقول لك لا راه غير وهم. ومع مرور الوقت ومع القرايه والبحث العلمي حاولنا نجمعوا بزاف ديال الافكار وبزاف ديال الادله باش نوصلوا لواحد الحقيقه معينه. في الواقع بزاف ديال العلماء اكدوا ان الفضائيين فعلا جاوا الارض، وهذه حقيقه. اول حاجه غادي نبحثوا فيها هي الدليل من التراث الانساني. منذ الاف السنين كانت فكره الفضائيين حاضره في الثقافات الانسانيه، لا في النقوش ولا في النحوت عبر حضارات قديمه بحال السومريه، البابليه، الانكا، وحتى الحضارات الفرعونيه. مثلا كهوف تاسيلي في الجزائر والنقوش ديال نازكا في البيرو اللي كيرجعوا ل 30 الف سنه كيصوروا الفضائيين بشكل واضح. بلا ما نساو اكتشافات كهوف تاسيلي المشهوره اللي في عام 1938 الرحال الفرنسي برينال لقى نقوش في الكهوف ما بين الجزائر وليبيا كتشبه بزاف للصور الحديثه ديال مركبات الفضاء ولباس رواد الفضاء. النقوش كيبانوا فيها بشر كيوقفوا قدام الفضائيين بحال الا كيعبدوهم، وصوروا بحال الفضائيين كانوا الهه. دابا غندوزو لنقطه علاقه المخلوقات الفضائيه بالاساطير والكتب السماويه. هاد النقوش متطابقه مع نصوص قديمه بحال الالواح كالغاميش والحضاره الاكاديه اللي كتحكي على الانوناكي اللي جاو من كوكب نيبيرو باش يحكموا البشر. نفس الشيء لقاو في البيرو نقوش كتحكي على مركبه فضائيه كتنور الارض ومن بعد كتختفي بسرعه فائقه. اما الا ربطنا المخلوقات الفضائيه بالديانات السماويه، مثلا القران الكريم اللي هو الكتاب الوحيد اللي ما تحرفش في الكتب السماويه، فراه ربما نقدروا نلقاو باللي النبي ادريس كفرضيه باللي تعلم علوم المخلوقات الفضائيه من بعد ما رافقهم للسماء. نفس الشيء كان في قصص هاروت وماروت اللي عاشوا في بابل واللي كانوا باتصال مباشر مع بشر واللي ربما يقدروا يكونوا مخلوقات فضائيه. وكتبقى هذه غير مجرد نظريه لبعض الاشخاص اللي كيبحثوا في المخلوقات الفضائيه وهذه الامور هذه، ولا يحاولوا يربطوها بالقران الكريم. كخلاصه من خلال التراث الانساني، النقوش، النصوص الدينيه، الاساطير، كيبان بوضوح ان المخلوقات الفضائيه كائنه او ممكن تكون بشكل كبير وكانت عندها علاقه بالجنس البشري منذ الاف السنين. وهذه ما يمكنش تكون مجرد صدفه او كذبه، لان هاد النقوش كاينه في بزاف البلايص مختلفين حول العالم، وكنهضروا على 30 الف سنه، 20 الف سنه، يعني بزاف ديال السنوات. بلا ما نساو باللي ان الكون شاسع بواحد الشكل خرافي. هادشي اللي يقدر يخلي باللي نظريه ولا فرضيه وجود مخلوقات فضائيه كبيره بزاف، بقدر ما كبير بزاف ان مخلوقات فضائيه يقدروا يكونوا جاوا الارض. بغيتك تنزل الكومنتير وتحاول دير واحد التحليل هادشي اللي عطيتك دابا، لان درت مجهود كبير صراحه باش كتبت هادشي، وبغيتك تقول لي شنو متفق معايا وشنو ما متفقش معايا، شنو كتزيد من عندك. بالاضافه بغيت نشوف صراحه النقاش يكون مثمر، ما بغيتش نشوف غير هضره خاويه ولا كريتيك عادي. بغيت نشوف نقاش يعني يكون ايجابي كما كنشوفوا عند الاجانب التعليقات ديالهم، حتى حنا بغينا نشوفوا التعليقات ديالنا فيها نقاشات وفيها جدالات وواحد الحديث يكون ذو شجون. هادشي كاين في الفيديو، ما تنساوش لايك سبسكرايب، نستناو الفيديو الجاي ان شاء الله.